نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا فإنك خير الراحمين. يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز عززنا في أعين الناس. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.